وشفتوا في المغرب شراه صاري؟ شفتوا في المغرب شراه صاري؟ الله يلطف ويحفظ. جاو اليهود قالوا لهم خرجوا من ديارنا، كلك راهم يخرجوا فيهم بيهم بولادهم. واه يا بردي يا بردي يا بردي، الله يلطف ويحفظ. قال لك اليهود، الديار تاع اليهود تاع بكري عندهم العقد وكاع. انا قلت لهم، شافوهم الناس، انا قلت هذوك الناس اللي هضرت معاهم، قلت لهم كيفاش يخرجوهم وهذوك عندهم الورق؟ قال لك هذوك عندهم الورق. ايوا راهم يجوا الامن تاع المغرب ويخرجوهم بيهم بولادهم يبكوا برا. يا بردي دلوقتي وصلنا له، يا ربي يجيب السلامه، قولوا امين. حق العهد لا راها كاينه منها. انا راني غير شوف، شوفي الدنيا كي عايشه باوي باش تحمدي ربي. اللي في المغرب ربي يستر كاع ناس المغرب يا ربي وأمة سيدنا محمد. شتو هذاك اللي فاتني في المغرب مسكين، الله يحفظ، ماشي مسكين، الله يعطيه سكين ان شاء الله. هذاك اللي يغتصب القطوطه ويشويهم وياكلهم، القط يغتصب القطوطه، شكاو به الجوارين.